بدون مقدمات خاصكم تشوفوا مع من ولينا عايشين الاخوان. وراه ما يمكنش هاد الناس هادو فين باغيين يوصلوا، ما عرفتش انا فين باغيين يوصلوا. المهم خوتي غنخليكم واحد الفيديو صيفطاتو لي واحد البنت وغتشوفوا كلشي على عينيكم، وديك الساعة نعلقوا واحد التصويره عاوتاني فيها كلشي هذيك المعلومات. خليكم مع الفيديو خوتي، ما فهمتش انا هاد الناس فين باغيين يوصلوا. سمعوا شنو تقول هي. من بعد وهذا واحد مغزال صيفط ليا على اساس نمشي نخدم. من بعد صيفط له قلت ليه سمعوا نتمنى. السلام عليكم خويا، حنا طالبين خدمة ديال الحلال، ماشي الجنس وال ménage وهادشي. واسمح لي شي هاد la page ديالك هادي غادي نشوف اللوحة باش يشوفوك الناس، حيت انا ماشي خدمة. السلام عليكم. سمعوا الجواب ديالو. بالعكس اختي، شكرا بزاف، شفت هذاك المنشور اللي درتي عليا، شكرا بزاف. بربة الحاجة عاودتي واحد المعاونة كبيرة، ماشي شوهتيني وإنما درتي لي.